Salam alaikum, marhaba معكم في un autre vidéo inchallah dédié les gens qui ont la comptabilité de société S4 et des autres établissements que ce soit privés ou publics ou là des centres يعني je pense gestion des entreprises ou là gestion comptable et هاد la vidéo راه dédié ليكم. Donc voilà, on va démarrer inchallah في هاد l'application qui كتفوكاليزا على la, la libération partielle la libération partielle du capital, la libération partielle du capital qu'on va traiter inchallah la constitution. Donc بحال كنشوفوا deux parties un seul exercice F كنشوفوا la constitution et même on va regarder حتى l'appel du deuxième quart. donc بحال باش نخدموا فيديو نخدموا فيه deux parties. donc voilà غادي نشوفوا les éléments اللي عندي. اولا une société anonyme est constituée le 31 le 3-1 2016 avec un capital, le capital social de 500 dirhams divisé en 500 actions avec valeur nominale de 100 dirhams chacune. Ils sont totalement constitués d'apports, à dire très important, sont totalement constitués d'apports en numéraire. Donc, Kamlin a dit Kamla ces apports en numéraire. Donc, un apport en nature. Bien, bien. Il est basé à la constitution du minimum légal. Comme vous savez, le minimum légal est 25% اللي كتكونساكري دائما les apports en numéraire. Donc 25% غتكون عندها علاقه مع لي 500000 كامله. ما عنديش اون بارتي لي زابور اون ناتور. وكانت عندي غادي نحيد لابور اون ناتور وعاد نشوف لا ليبراسيون. Donc voilà, on va continuer inchallah le 28/1 2016. Les frais de constitution s'élèvent à 14000 dirhams. Donc, on a des frais de constitution. Passer au journal les écritures relatives à la constitution. Donc, le capital social, 500 000 dirhams, constitué كاملة 100% des apports en numéraire, libéré, 1 sur 4. Bien. Frais de constitution, je pense, de 14 000 dirhams. On va procéder au débat là. La constitution. La constitution دائما كتبدا بلا première écriture de base هي la souscription. دائما كندير 3461 اعتذر موالف كلها كيفاش كيخدم. انا درت لداخل نورمالمون خصهم يكونوا على برا. 3461 اشنو فيها associé compte d'apport. بما ان عندي 100% دي ناتور ادي نيميرير دونك غنكتفي غير ب 3461. كون كان عندي الناتور والنيميرير كنزيد واحد البتي ان باش ندير واحد كنبين ما بين الناتور والنيميرير. لا فالور دو كابيتال اللي قلنا حيت كنديروا لا سوسكريبسيون توتال هي دو 500000. دائما كناخذوا لي زابور كاملين. اون فاس كندير كابيتال سوسيال 500000 درهم. هادي كنسميوها ليطاب دو لا سوسكريبسيون. دائما كتكون فيها لو كابيتال ا 100%. كندير لا سوسكريبسيون دي كابيتال ا 100%. دونك ما كان يعني كندير لا سوسكريبسيون كامله. عاد كنشوف من بعد كيفاش غتكون لا ليبيراسيون حيت هادي كتسمى اون ايطاب دي سوسكريبسيون. عاد كندير لا ليبيراسيون. دابا درت لا سوسكريبسيون دي كابيتال كامل. دابا غندير لا ليبيراسيون. كيفاش غندير لا ليبيراسيون هنا بالنسبه اونتر بارونتيز غنهضروا على ان بروف كي في لافاك اونصومبل 5 6. لو بروف امجار كيدير اون ايكريتور اللي زعما الي كومبوزي من دو ايكريتور فيها en même temps فيها لا ليبيراسيون en même temps كنكلاسي هذاك لا بارتي نون ليبيري كندخلها في ان اوتر كونت. غنشوفوا كيفاش قلنا ليبيري لو 1 sur 4. لو 1 sur 4 est de 500000 fois 1 sur 4 غتعطينا هي 125000. هذه هي لا بارتي ليبيري. لا بارتي نون ليبيري هو لو غيس هو 3 sur 4. سوا ندير 500 moins 125,000 تعطيني 375,000 سوا ندير 500,000 فوا 3 sur 4 تعطيني نون ليبيري. هادي لا بارتي نون ليبيري. دونك باش نعرف نكلاسي اشنو كندير لا بارتي ليبيري دونك غتمشي لاش لا بنك 5 1 4 1. لا بارتي نون ليبيري غتمشي لان كونت اللي كيتسمى 1119 1119 غنديرو فيها لا بارتي لي نون ليبيري. انا جيسبر كو تكون غادي معايا ان شاء الله مزيان.
1119 شنو فيها كابيتال سوسكري نو ابلي. دونك باقي ماشي لابيل كما كنعرفو كتبريسيدي لا ليبيراسيون. شحال هو 125000 هنا هي، وهنا تعطي 375000. اون كونتربارتي كان انولي 3461 اللي هي فيها اسوسي كونت دابور داسوسي 500000. حيت كنفرق ما بين لا بارتي ليبيري ولا بارتي نون ليبيري. هذا كيكون لا سوسكريبسيون. دابا ملي كندير لا سوسكريبسيون كندير اون اكريتور واحده اخرى باش ندير الفرق ما بين لا بارتي ليبيري اي لا بارتي نون ليبيري. دونك فوالا غنمشي لي فري دو كونستيتيسيون. اون اكريتور 13 سامبل 2111 5141 دائما كتكون فري دو كونستيتيسيون. فيها شي خدمه 5141 بنك 14000 اللي عطاوني. دابا ساليت لا بروميير ايطاب كي هي لا كونستيتيسيون في لا فاز 1 اللي هي سوسكريبسيون، في لا دوزيام فاز اللي هي ليبيراسيون، وحتى لي فري دو كونستيتيسيون دوزتو. دابا غنمشي لا بارتي ديال غادي نبروسيدي للدوزيام ابيل. كما كتعرفوا شحال لا بارتي اللي باقي نو ابلي، عندنا 375000 اللي كيغوبريزونط 3 sur 4 دو كابيتال اللي كان هنايا 100% قلنا نيميرير. دابا غنديرو لابيل. ها ليكريتور دابيل ساهله 3462 1119 كابيتال سوسكري ابلي. اعتذر كندير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. هنا كندير كابيتال سوسكري نو ابلي. علاش؟ حيت كان هنا الا رجعنا ليكريتور هنايا اللي قبل كان هنا نو ابلي. دونك انا بغيت ندير فيه واحد لابيل ديال واحد لابارتي منه. واحد 375000 غادي ندير اون ابيل ديال واحد لابارتي منها. دونك كان انولي داك لابارتي في الكونتر ديالي اللي هو كريدي، كانت في الديبي غادي نرجعها في كريدي 1119 كريدي. باش ما نغلطش ملي كنبغي نحسب هذاك لو 1 sur 4 ما كنحسبوش من هاد 375000 اللي باقا نون ليبيري، لا كنحسبو من 100% دي زابور اون ناتور اون نيميرير اللي هما قلنا دو 500000. دونك 1 sur 4 ديال 500000 هي 125000. دونك واحد لابارتي سورا ليبيري ان شاء الله. درنا لها بعدا لابيل كنديرو حيت لابيل عاد ليبيراسيون، يعني لابيل هي كنعلن هادوك لي زاسوسي كنقولهم كو دون لو ديلي اكس فو دوفي ليبيري هذيك لابار اللي باقا عندكم. ملي كنبغي ندير ليبيراسيون اكريتور د ليبيراسيون ديما 5141 او 3462 اللي فيها كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. دابا ولا لو فيرسمون ملي كتولي نون فيرسمون كنحيدها. شنو الكونتر بارتي ديال الفيرسمون؟ هي بنك. ملي كنقول فيرسي راه زعما مشات للبنك 125000 لان سي ان كا نورمال، يعني ما كاينش روطارداتير، ما كاينش شي ديفايون، ما كاينش هادشي اللي غادي نشوفوه ان شاء الله في لي زوطرو ايبيزود الى احيانا الله. هادي سي ان كابيتال دو ليبيراسيون بارسيال اي نورمال. دونك ماشي كا اكسبسيونيل. غنشوفو لي زوطرو كا ان شاء الله دون لي زوطرو فيديو. اسبر انكم ديروا لينا واحد جيم وديروا لينا واحد كومونتير يعني بور لا موتيفاسيون. ولا كان شي تساؤل مرحبا، حنا راه اون فا نحاول نخدمو في لي زوطرو فيديو. ميرسي.